المشاركات في عدة مهرجانات عربية وعالمية كيحل فيلم علي صوتك للمخرج نبيل عيوش بالقاعات السينمائية المغربية يوم الأربعاء 3 نوفمبر. كان لمخرج الفيلم نبيل عيوش وأبطاله لقاء نهار اثنين بالصحافة باش يكشفوا تفاصيل صناعة هذا العمل اللي انطلق من حيث سيدي مومن بالدار البيضاء ووصل لمهرجان كان والأوسكار. أول مرة غنتفرجوا هذا الفيلم أنا في المغرب. إلا نرجعوا لا غيزون برينسيبال علاش بدا الهيب هوب على ود الميز العنصري. المركز الثقافي نجوم سيدي مومن تفتح في 2014 مع مؤسسة علي زوا، ومن ذاك الوقت كنمشي كل سيمانه كل شهر باش نشوف هذاك الشيء اللي وقع تما، واللي كيوقع تما زوين بزاف. دراري وليدات كيجيو يتعلموا يعبروا كيفاش يتكلموا على راسهم بالفنون. وواحد النهار جا واحد السيد في المركز دق لينا اللي هو انس بسبوسي البطل ديال الفيلم، قالنا انا جو سوي ان انسيان رابور بغيت نحبس لو راب ولكن مازال باغي نعطي للدراري كيفاش نبنيو واحد القسم ديال الهيب هوب. هذيك الساعه ما كنتش كنعرف انا الهيب هوب تقدر يتعلم. قال لي غادي يتعلم وغادي يعلم الدراري كيفاش يترانسفورميو لا راج ديالهم، لا كولير ديالهم، هذا الاحساس ديال الحقره بشي حاجه ايجابيه. هادشي اللي عجبني انا في الفكره. كنمشي كنحدي القسم، كنشوفهم فوق الخشبه وكنشوف الفنون، كنشوف المواهب ديالهم، فهمتي. واحد النهار جلست معهم وقلت لهم الله يخلي عاودوا لي منين جاي هذا الكلام، منين جاو هاد الجملات اللي هما قاصحين صحيحين شويه. تما فين فتحوا لي البيبان ديال القلب ديالهم، عاودوا لي فين ساكنين، منين جايين، وعلاش كيكتبوا هذاك الشيء اللي كيكتبوا. داك الشيء قاسني بزاف، وخرجت من هاد لا رونكونتر بهذا الاحساس اللي هو الفيلم الجديد ديالي غادي يكون اليوم. هو فهمتي كيجسد بارت من القصه، من البيرسوناج، من الشخصيه ديالي والاحساس ديالي في الصراحه. حيت في هذا الفيلم هذا ما لعبتش غير الدور ديال انس، ولكن شاركت في الكاستينغ، شاركت في الكتابه، شاركت في لا ميزون سين، شاركت في الانتاج ديال الموسيقى وداك الشيء. دونك كانت واحد ليكسبيريونس كبيره اللي فهمتني ديجا كيفاش كيدار فيلم سينما. واللي اهم ليا في الصراحه على ان الفيلم كيجسد شويه الواقع ديالي، ولكن كيوصل غير هذاك لو ترافاي اللي بغيتي دير، وهذيك لي ريزون ديغيغ علاش درتي هذاك لو ترافاي مع هذوك لي جون، ودوك لو بوين اللي كنتي باغي توصل لهم وتوصل لواحد الناس ان راه الثقافه والفن يقدر يبدل لك حياتك ويعاونك. هادشي كنت فهمته انا قبل، والفيلم كيبين هذا الشيء هذا مزيان. واليوم حتى في ارض الواقع هذا الشيء هذا كاين، حتى الشباب اللي كنشوفوهم في الفيلم غيبداو يحترفوا اكسيتيرا، هما قبل كانوا يعني شباب ديال حي شعبي عاديين غير باسيوني دي زاماتور ديال واحد الحاجه. ولكن كيبين شويه الكوتي ديال ان ما كنعرفوش بزاف على الماضي ديالي ولو باسيف ديالي اكسيتيرا. هاد القضيه تيبين الفيلم، تيبين سورتو لا بيداغوجي اللي كنحاول نستعمل مع الدراري في لي كور اكسيتيرا. اي bon, je pense pas qu'il y a beaucoup de différence après le واقع, beaucoup de différence entre moi et le prof اللي كاين في Positive School et entre Anas ديال la vraie vie et son vécu. وهادشي علاش لو فيلم il est assez discret على لو باسيف ولا على الحياه الشخصيه ديالك. En fait انا كنت مع انس في لو سونتر، دونك كنا حنا كوليكتيف خدامين. جيت لواحد النهار واحد الكاستينغ مع انس ابار قبل ما يبدا الفيلم، ودخلت معاهم في البوزيتيف سكول. ابخي جا نبيل ولقانا كاملين مجموعين تما، حيت دار كاستينغ بزاف في المغرب. ابخي رجع لقى بلي هذيك لا فايب مكريه في وسط بوزيتيف سكول. ابخي ريحت مع نبيل، عاودت ليه ليستوار ديالي، حيت هو تانسبيرا من ليستوار ديالي بنسبه 50%، ومن تما دينا التورناج. انا فرحان بزاف حيت فريمون تما في سيدي مومن تقدر تكون ما كاينش امل بزاف، دونك تقدر تكون مشيتي في شي طريق خايبه ولا طريق زوينه. المهم كاينين بزاف الحظوظ انك تولي غادي في طريق خايبه حيت لونتوراج ديالك ما كاينش فيه امل. ولكن غارمون فاش كيطرا ان يكون واحد لو سونتر في سيدي مومن بحال هذا اللي مشيت ليه ولقيت فريمون واحد لا فايب اللي كتخليني نعبر على راسي. كاينين الناس ملي كندخل داك لو سونتر ما كنحس براسي انني مختلف على الناس الاخرين، وانني كنمثل ولاد سيدي مومن كاملين. فريمون كاينين بزاف لي طالون من وسطهم، وانا غير واحد منهم. كاينين بزاف
اللي مازال خاصهم يتيح لهم فرص باش يقدروا يعبروا على راسهم ويقولوا بزاف. حيت انا دونسوز دونسوز بروفيسيونيل اي مشيت لذاك الدومين سينما. صراحه كنت اصلا في صغري كان الحلم ديالي انني نكون ممثله قبل ما نكون دونسوز. دونك كنت ديما كنتخيل راسي وكنبدا ندير دي سيناريو ونبدا حدا المرايه ونبدا نمثل. مي صراحه ما كانش سيتي با ديفيسيل حيتاش في الرقص نديرو د لانتربريتاسيون يعني ميم في بوندون تورناج في لي بروبليم اللي با فورسيمون كانوا مشاكل ديالي في حياتي الشخصيه سيتي د لانتربريتاسيون يعني كتحطي راسك بلاصه داك الانسان والانسان اللي عنده داك المشكل وكتحاولي تعبري عليه كيما في الرقص كيما في التمثيل.